اخاف مني انا يجيبوا كم. السلام عليكم، هلا والله شباب، شلونكم؟ ان شاء الله طيبين. معكم اخوكم امين حسين من قناة عراقي انجلز. يا عمري اليوم جيناكم بلعبه Battlefield 1 على ال Xbox 1 ويا ال EA Access. راح نجربها قبل ما تنزل اللعبة بالموعد الرسمي. اليوم راح نلقى عليك، اليوم راح نولعها. بعد ما مجرب اللعبة ولا طاب عليها ولا مسوي اي شيء كذاب، بس توني طبيت عليها وشيكت الوضعية. والله كلش متحمس بصراحة اجرب اللعبة، كمية حماس غير طبيعية. انا من البارحة نزلتها و ما لعبتها، دا انتظر صير الصبح لما اصور واحكي براحتي. هذا اول chapter راح يكون اللعبة، وهسه راح اجربه قدامكم. انا صوت سماعه كلش عالي، يمكن دا اعيط انا، يمكن دا اعيط. Okay. Electronic Arts تقدم ويلي من انتاج DICE. اوبا مع ال graphics هلا الموسيقى، الله منور وربي. أحلام سعيدة وصباح أجمل أيها اللطيف. السلام عليكم. Kiss me, just hold me tight and tell me you'll miss me while I'm alone and blue as can be. توقعت منذ اكثر من 100 عام. Yes حلو، ادري عام الحرب العالمية الاولى دي يقول لك هذه احداث واقعية، يعني مو اكثر من 60 مليون جندي في الحرب التي كتبت نهاية جميع الحروب وانتهت بلا طائل. Okay، وذلك غيرت من العالم الى الابد. Okay، احتمال تصير حرب عالمية ثالثة يعني. التالي هو جندي خط الجبهة، ليس من المتوقع ان تنجو. Wow، التفاؤل حلو، التفاؤل حلو، يعجبني التفاؤل مالتكم، يعجبني الاستفزاز مالتكم. ما ادري وين كنت احكي. اوبا اوبا اوبا. كنت اقول لكم البداية لها علاقة يمكن بنص اللعبة او بنهاية اللعبة، لان متمدد هو، فاكو فد فيقه راح تصير. Okay، نزلنا هسه شو اسمه ارض المعركة، تحكم شوي زينة. اويلي ترى ال graphics فد شي ابداع. هلا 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 هلا، معربه مدبلجه. اويلي اويلي، با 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 با، طقطقناهم كتلناهم. اركض اركض بالكرك. لا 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 لا، امشي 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 امشي. حافظ على موقعك. تعال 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 تعال. اوه اوه، حرقه، طقه طقه طقه. اوبا، قلت لكم لازم اوقع. دارسها اللعبة. جئنا من جميع أنحاء العالم، وقد ظن الكثيرون منا أن هذه الحرب ستكون بمثابة طقوس العبور الخاصة بنا ومغامرتنا الكبرى. اسمحوا لي أن أخبركم، لم تكن بمغامرة. هم قالوا لي أنت لازم تموت، فأني انا من شفت اللعب صار slow motion. تاكدت من هذا الشيء. بس ترى فيك هاي ال EA Access، يعني يعني اشتراك يخليك تجرب اللعبة قبل الكل. و ليش ما يموت؟ اويلي اويلي، اوه wow. ابلع، خذ لك واحد. تعال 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 تعال، لا ابلع، طقه. اول ما اجاني ال flamethrower يا ابوي. همين راح يطلع لي هذا جاك ريبورت آلات حرب جديدة كالدبابة غيرت مسار الحرب بين عشية وضحاها. جيد جدا. ولحسن الحظ كان معظمها لصالحنا، معظمها. لقد تعرض رجالنا في الكنيسة للهزيمة، يجب علينا أن نقتحم. المشاة يعتمدون علينا. صار حلو. نقلني بثلاث شخصيات، الشخصية الاولى اللي ماتت، الشخصية الثانيه، وهسه الشخصية الثالثه. اكو فد فكرة بال story mode جديده، لسه ما مفتهمها، فحلو واحد يجرب فد شيء جديد عليه. حلو، حلوين يا ابوي. امشي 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 امشي. طبعا اللعبة متعه غير طبيعيه. إنهم يتدفقون من الخنادق. اوه wow، طقيناهم. الله لنعلك وين. حلوين حلوين حلو. انا قبل فترة طويلة كلش، يعني تقريبا حوالي سنة ونص هيك شيء، سويت فيديو يقارن لكم من فيفا شنو؟ من Call of Duty 1 ل Call of Duty العاشره، هي Ghosts، وشلون الحرب العالمية تعطيك قصة واقعية بدل ما تقرا كتاب، تلعب وتستمتع وتعرف القصة الحقيقيه، خاصة اجزاء COD الاولية كان يطلعوا لك عروض سينمائيه، okay، من الحرب العالميه. تشاد، اسمه تشاد. وبدلا من المغامرة زوج وجدنا شو الخوف، وكان المعادل الحقيقي الوحيد في الحرب هو الموت. اوبا، تعجبني الحركات هاي، التنقل بالشخصيات. وانا المنطاد. وخر وخر، ارحم لي امك وخر. لا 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 لا. جيمس هانكوك. هانكوك. مرة لخ. يا اخي موت، يا اخي موت. oh my God، wow، منطاد راح يوقع. ويلي، ابلع ال shot. حيل. سوينا شاورما. اوه بعده عايش. يا اخي هاي ال camera man فد شيء رهيب. يهجمون فنهجم، بين الحين والآخر نهاجم بقوة حتى يخترق الضوء السحب، فيبدو لنا عالمنا من ورائه وميض الحرب بعيد المنال. أويلي أويلي، هو الحرب، هو الحرب. الله. إلا أنه خلف الله. كل مهداف يوجد إنسان. نحن أولئك الناس، نحن المتعبون ونحن السذج، نحن الأبرياء والمذنبون، نحن محققو الأساطير والمنسيون في التاريخ، نحن فرسان السماء وأشباح الصحراء وفئران الوحل. هذه هي قصصنا. ابداع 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 غير طبيعي، بالدبلجه، بالمتعة، باللعب، بالفكرة الجديدة اللي شي شقاقي. للامانة شباب، اللغة العربية مال هاي اللعبة جدا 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 ممتازة. ما ادري ايش اقول لكم، انه اللعبة مو بس تستاهل واحد يشتريها، يستاهل واحد يشتري كل الاضافات اللي موجودة بيها، لان هيك الشركات تحترم اللاعب، تقدر اللعب مالته، تقدر الساعات اللي ضيعها بهيك لعبه، ف تسوي لك لعبه متكاملة، فتستاهل ان تدعم الشركة، مو مثل باقي مثلا اللعبات. مثلا عندك هاي اللعبة اللي هي Assassin's Creed، او الشركة اللي تسوي Assassin's Creed Ubisoft، كل سنة منزلين لعبه، كل سنة منزلين لعبه، فالسيناريو مال اللعبة، الافكار كلها راح تكون متشابهة، فاللعبه من تكون تتاخر على الناس وتنزل بيجي نزله قوية، احترم هيك الشركات، كلش احترم هيك الشركات، هي وشركه Rockstar. فهسه وبهذه اللحظات راح نجرب لكم طار الاونلاين. نطبقها عليك. اليوم راح نصمتهم صامت. ناخذ ال sniper لان احنا قتها وقدود، لان احنا المولعيه، لان احنا اللي راح نصمتهم صمت. اللي احنا مستطلع شنو؟ لا، انا قناص بغداد. I am the danger one in the world. ياي. okay. هل هذا أنت؟ لا، هذا مو انا، هذا انت يا الظريف يا الكوميدي. ابا okay زين ليش ما تعطوني فلوس؟ okay المناطيد جايه، حلوين. طبعا انا ان شاء الله هاي يمكن اخر حلقة راح تكون على ال console، لان التحكم على ال PC بهواية احسن بصراحه. تحكمي على ال console ما دا اعرف العب، مو لان انا ما اعرف العب، وانا ما اعرف العب صراحة، بس يعني ما دا اعرف العب. اويلي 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 اويلي، اكو واحد اكو واحد اكو واحد اكو واحد. ابلع يا ابوي، headshot، اديله. هلا هلا هلا، حلو حلو. انا هاي ال map اول مرة العب بيها، مو العب بيها، لا لا لا، مو العب بيها، اول مرة ادخل لها. فنتمشى، المشي زين يقول لك اتغدى وتمدى وتعشى وتمشى. فاليوم احنا راح نتعشى بيهم ونتمشى. او غالي بوي. نحن نخسر الهدف C. طبعا من تتعود على الكمبيوتر صعب كلش ترجع لل joystick. طيب يا ابو سكينة، سكين يا ابوي. حلوين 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 حلوين. ابلع. ثالث واحد اقتل. لك شنو اني؟ لك مو عيب؟ والله العظيم عيب. شنو تضحك علينا انت؟ من انت؟ ابلع ابلع يا ابوي. إصابة جيدة يا عزيزي. يا عزيزي، لا يا عمري، مو يا عزيزي. تعال انت. ابلع headshot يا ابوي. ظهور احد بجانبك؟ ظهور احد الاعضاء؟ لا لك دمك 6. لا يا الله، لا لا لا. حلو حلو حلو، عاشت ايدك عاشت ايدك عاشت ايدك. لا لا، خوشتي خوشتي. ال map كلش حلو كلش ممتاز. هذا ال map ب dynamic weather، او كل مابات ال Battlefield بيها dynamic weather، اللي هو ال map اللي يتغير و يصير ضباب ويصير مطر. باع السلاح. ثواني ثواني، هاي صار بالسلاح. طبعا اللي يسأل نفسه انه هاي الحلقة نفسها مال التختيم، هي نفس التختيم. انا على قاعدة واحدة بس سويتها جزئين، هذا جزء وهذا جزء ثاني، فما راح يكون editing قوي ولا مونتاج قوي لان نجربه احنا. التجربة تختلف عن الاحتراف باللعبة. okay لك انت مكبر هنا شنو؟ زين هذا صار له ساعة بصفك ما قتلته، تقتلني انا ليش؟ نفوز اول مباراة، اول ماتش لنا نفوزه. بهاي تم تحرير مخطوطة الامبراطورية البريطانية. okay اللعبة باللغة العربية بصراحة تختلف اختلاف تام، من ناحية الدبلجة، من ناحية فهمك للقصة، من ناحية الاستمتاع. تفتهم انجليزي، okay كلنا نفتهم انجليزي ما عداي انا، بس بالله خليني اشوف انا، خليني على اللستة. طبعا ثاني واحد المستطلع الافضل. okay افضل قناص انا اعتبروني. okay نطلع نسوي خروج. فهذا كان كل مقطع ان شاء الله، اتمنى استمتعتوا وتونستوا. لا تنسون تطقونا ب like اذا عجبكم هذا المقطع، واذا حابين انزل لكم حلقة ثانية من Battlefield 1 لعبه جماعي، اكتبوا لي بالكومنتات. فهذا كان كل مقطع ان شاء الله، شكرا لكم المشاهدة، مع السلامة، bye bye.